بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. درس اليوم وهو ليزيتا دو شوك. ليتا دو شوك أو الصدمة. راح نعرفها لكم درك بنظريتي الخاصة ومن بعد ندخلوا في الدرس. ليتا دو شوك جينيرالمون لازم لها ان بو دو رابيديتي، سادير لازم الطبيب يشخص ليتا دو شوك اون اورجونس، وكذلك لازم التريتمون نعدلوه اون اورجونس وكوندويت ا تونير اوسي لازم نعدلوها للمريض اون اورجونس، باسكو دون لي زيتا دو شوك المريض يقدر يموت باتما، سيتادير الوقت ثمين جدا في لي زيتا دو شوك. درس اليوم وهو لي زيتا دو شوك، رايحين نعدو درس بالعربيه والفرنسيه ورايح نشرحوه ثنا بالدارجه، ونتمنى ان ينال اعجابكم الدرس. سنبدا الان في تعريف ليتا دو شوك. Comme définition, l'état de choc comme définition est une urgence diagnostique et thérapeutique dont le retard de prise en charge entraîne une surmortalité. يعني تأخر في الدياغنوستيك والتأخر في الدواء للمريض، المريض راح يموت. حالة الصدمة هي حالة استعجالية من حيث التشخيص والعلاج، وكل تأخر في التكفل بها يتسبب في ارتفاع نسبة الوفاة. L'état de choc se définit comme une défaillance du système circulatoire, aboutissant à une inadéquation entre l'apport et le besoin tissulaire périphérique en oxygène. C'est-à-dire الأكسجين ينقص في الجسم، الأكسجين هو اللي راح يحرك لنا الدم في جسمنا كامل، الدورة الدموية الكبرى والصغرى بالأكسجين تتحرك. في الصدمة دون لي زيتا دو شوك راح نقولوا نسبة الأكسجين تنقص، تحكمنا إن إيبوكسي. دون سو كا سيتادير المريض رايح لاتونسيون تاعو تهبط. حالة الصدمة تعرف على أنها بمثابة عوز أو فشل في جهاز الدورة الدموية الذي يتسبب في عدم وصول الكمية الكافية من الأكسجين إلى الأنسجة الطرفية. الأنسجة الطرفية وهم les tissus périphériques. L'identification rapide de mécanismes en cause، c'est-à-dire لهنا رايحين لازم c'est-à-dire l'équipe راح تخدم لازم tout de suite يعرفوا l'étiologie la cause de cette maladie، باللي المريض راهو في حالة état de choc et de sa sévérité، c'est-à-dire elle est sévère يعني خطيرة، permet de guider sa prise en charge thérapeutique، c'est-à-dire كي نعرفوا باللي المريض راهو dans une état de choc، في الحالة هذه رايح الطبيب رايح يعطي الدواء للمريض يتهز en charge c'est-à-dire plus rapide. إن التعرف السريع على آليات حدوث حالة الصدمة ومدى خطورتها يسمح بترشيد التكفل العلاجي. بيان سور كي نعرفوا الدياغنوستيك تاع ليتا دو شوك هنا ونشخصوا المرض، رايح تو سويت الميدسان راح يمد الدواء للمريض والمريض يمنع لنا الملائم للمريض. الفيزيولوجية المرضية لحالة الصدمة، لا فيزيوباثولوجي. La physiopathologie, l'état de choc se définit comme une défaillance aiguë du système cardio-circulatoire. C'est-à-dire لهنا القلب رايح ما يخدمش مليح، ولا سيركيلاسيون لا غروند سيركيلاسيون لا بتيت سيركيلاسيون رايحين كيف رايحين بار مونك دوكسيجين، رايحه الدوره الدمويه الصغرى والكبرى رايحين يعدوا ان روطا، ورايحه لا طونسيون تاع الشخص تهبط، وفي الحاله هذه يقدر الشخص يموت باتمون. تعرف حالة الصدمة بأنها عوز أو فشل حاد في جهاز الدورة الدموية. لهنا راح نذكروا 4 ميكانيزم، 4 grands mécanismes peuvent être à l'origine d'un état de choc. لهنا راه كاين 4 حالات راح نذكروهم يقدر يكون ليتا دو شوك واحدة منهم. سواء choc par hypovolémique. Hypovolémie c'est-à-dire la tension نتاع الشخص تهبط suite à un coup de couteau ولا hémorragie ولا كذا، لا tension تهبط نتاع الشخص، وفي الحالة هذه تسمى état choc hypovolémique. نهزو لا tension نلقاوها هابطة، الهيماتوكريت الهيموغلوبين هابطة تاع الشخص. Une défaillance de myocarde. Une défaillance de myocarde كيما لي ديام، يعني exemple لي ديام la fracture du myocarde. C'est une défaillance du myocarde. Les muscles du cœur, il ne va pas travailler bien.
une obstruction du lit vasculaire et des anomalies distributives. 4 آليات بالعربية كبرى لهنا للناس اللي نشرحها لهم بالعربية. 4 آليات كبرى ممكن أن تكون السبب في حالة الصدمة. حالة نقص حجم الدم، كما قلنا حالة نقص حجم الدم، وهي ايبوفوليمي ولا ايبوفوليميك الذي ينهزها بلا تونسيون ارتريال. فشل في العضلة القلبية وهي لا ديفاسيونس دو ميوكارد. فشل في العضلة القلبية وهي لا ديفاسيونس دو ميوكارد. انسداد في سرير الأوعية الدموية وهي اوبستركسيون دو لي فاسكولير. اختلالات في التوزيع وهي anomalie distributive. Ces différents mécanismes peuvent être intriqués et associés entre eux. هذه الآليات المختلفة ممكن أن تكون متشابكة أو مجتمعة مع بعضها البعض. Quel que soit le mécanisme prédominant، مهما كان الميكانيزم نتاع الشوك، مهما كان الميكانيزم نتاعو في الحالة هذه l'état de choc, l'insuffisance circulatoire en résultant une responsable d'une diminution de la libération tissulaire en oxygène, c'est-à-dire diminution de l'oxygène. L'oxygène ماهوش يعني بالكمية الصحيحة عند المريض، حتى كي نعدوا له الاس بي او 2 نلقوه تحت 90. التنفس تاعو غير طبيعي المريض، ناقصو أكسجين. Et aboutit à une adéquation entre apport et besoin en oxygène au niveau des organes. مهما كانت الآلية الغالبة في حدوث حالة الصدمة، فإن الفشل الناتج في جهاز الدورة الدموية يتسبب في نقصان تحرير الأكسجين في الأنسجة، مسببا عدم كفاية الأكسجين على مستوى الأعضاء. بيان سور في الحالة هذه راه الأكسجين ما يطلعش للمخ، وراه الاكسجين صدير لا غرون سيركولاسيون لا بتيت سيركولاسيون تاع الدم رايحه ما تكونش في الحجم تاعها الطبيعي، وفي الحاله هذه ما تكونش في التوازن تاعها الطبيعي. في الحاله هذه رايح المريض رايح يطيح لنا في الكوما ورايح نخسروا المريض. Il faut d'abord assurer le fonctionnement vital. مع وصول المريض كي يجينا ونلقوا في ليتا تشوك لازمنا تو سويت نهزولو لي كونستونت، كي نقولوا لي فونكسيون فيتال وهم لي كونستونت ولا لي بارامتر فيتو كيما قريناهم في الدروس الماضيه، وهي لا طونسيون ارتيريال، بو لا ريسبيراسيون، لا تمبيراتور، لا ديو ار اس. هذوما رايحين نهزوهم ونعدو لا بوزيسيون ديكليب للمريض، سادير مع وصول عاد لينا ايتا تشوك المريض ولقينا لا طونسيون تاعو هبطت ورايح ياغونيزي لينا، نعدو لا بوزيسيون ديكليب، نعدو لو دو زابور سوليد، اوكسيجينوثيرابي، surcharge macromoléculaire ou bilan biologique d'urgence, groupage avec résus assistance médicale. يعني لازم حضور الأطباء بسرعة، لازم الطاقم الطبي يعيط للأطباء. لا بوزيسيون ديكليب وهو دوك نشرحها لكم هنا. دو زابور سوليد يعني افيك دي زانترانيول يحكموا زوز عروق ملاح للمريض، نهضروها بالدارجه. اوكسيجينوثيرابي نعطوا الاكسجين للمريض سواء افيك لونيت ولا افيك لا سوند ولا بلو ماسك. وسور شارج ماكرو موليكولير ستادير افيك لو بلازما جيل ولا كذا حتى يجينا الطاقم الطبي. وبيلون بيولوجيك ديرجونس افيك جروباج، بيان سور رايحين نبازو على الجروباج بهذاك المريض نعالجولو الدم. ديفيرون تيب دو شوك، كاين لي شوك بو فوليميك، لا طونسيون ارتيريال قلنا نلقوها تهبط، تاكيكاردي نلقو دقات القلب سريعه جدا. شوك سيبتيك بوان دابيل دانفيكسيون، لا شوك سيبتيك بلي المريض تكون عنده اون غروند انفيكسيون، لا فيèvre افيك فريسون اكسيتيرا. دون لي شوك هيبوفوليميك لا بوزيسيون d'équilibre, c'est obligatoire. La position d'équilibre est sur élévation des membres inférieurs, c'est-à-dire les pintes au fond, permet de mobiliser le sang vers le territoire du cœur pour augmenter le débit cardiaque. بوزيسيون ديكليف، سادير في الحاله هذه كي رجليه نرفعوها وراسو يهبط لتحت، في الحاله هذه رايح الدم راح يهبط للراس تاعو ورايح لو تاعو رايح يخدم. ولا بوزيسيون ديكليف هذه اللي تري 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 امبورطونت في لي زيتا دو شوك.
هذا باختصار عدت لكم درس اليوم على لي زيتا دو شوك. كوندويت ا تونير سي تري سامبل. قلنا لازم لا بوزيسيون ديكليب، لازم دو زابور فونو افيك لي زانترانيول بيان سور باش باسكو ابري ان سيرتان طون يروحوا العروق. نعدو الاكسجين للمريض، نعدو لو سورشارج افيك ماكرو موليكولير سادير لو بلاسما جيل. جينيرالمون نعدو لو بلاسما جيل اون اتوندون لو بيلون بيولوجيك. نعدو لو بيلون بيولوجيك وليكيب ميديكال تجي ثانا ونتحامو كلها ندخلو كلها بور سوفي لو مالاد. هذا هو درس اليوم تاع لي زيتا دو شوك. نتمنى ان ينال اعجابكم هذا الدرس. لا تنسونا بالجيم والكومنتير وبارتاج. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.